السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ مبروك هذا الشهر، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة وطولة العمر ان شاء الله يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد الشرموله ديال الحوت كنشوفها غير في اليوتيوب ولكن عمرني ما درتها، واليوم ان شاء الله غادي نشاركها معكم. السردين المقلي، الشرموله ديالته بعد انا كندير وحده فوق وحده وكنعمرو من الفوق كنعمرو من الوسط بالشرموله ديالو وكندير وحده فوق وحده. اليوم مني شفت هاد الشرموله قلت انا علاش لي ما نشاركهاش الخوت معاكم، وهي دابا غادي نبدا ان شاء الله. هنا عندي عصير الحامض، هنا عندي العطريه كلها الا البزار والحار ما عنديش، ما كنديرش الحار والبزار ما كنخدمش به. هنا عندي خرقوم عرق شوية، هنا عندي قزبر يابس، هنا عندي شوية الشاونيه، هنا عندي القزبر والمعدنوس والثومه، وهنا عندي سكينجبير، وهنا عندي شوية ديال الملحة، وهنا عندي شوية ديال الكمون بلدي. كما شفتوا ها هي العطريه كلها غادي نخويها هنايا في هاد، ها نتوما كيف ما شفتوا هاد العطريه كلها غادي نخويها هنا في البانيو. قلت لكم راه هاد الشرموله ما عمرني درتها، واول تجربه غادي نديرها معاكم ونشوفها كيفاش غادي تصدق. ها هي كيف ما شفتوا انا خويت كل شيء، غادي نزيد عليه شوية ديال الحامض وغادي نحرك هاد سميتها كلها. غادي ناخذ واحد المعلقة هنا، ولكن من الاحسن نخدم بيديا مني غنشرملو ان شاء الله. بحال هكا غادي نبدا ندخل ليه هاد الشرموله بحال هكا حتى يتلبى مزيان ويتلبس بهذيك الشرموله ديالته بحال هكا. هانتوما الحباب بعد ما شرملته والله العظيم الا صدقات ليا هاد الشرموله هادي، الا عجباتني جاتني زوينة، كيتلبى كله وسبحان الله. كندير وحده فوق وحده كلشي مشرمل بهاد الطريقة بحال هكا، ماشي عامر غير من الداخل، صافي ملبي كامل ومشرمل كامل. ها هو كيف ما شفتوا الشي سبحان الله العظيم، وعجباتني والله اخوتي الا عجباتني هاد الشرموله بحال هكايا، وكنتمنى تجربوها. حتى انا ما كنشوفهاش بزاف ولكن كنتمنى ان شاء الله تجربوها. بعد ما غادي نمشي نقاد المقله ديالتي، نرد المقله تسخن ونبدا نقلي. هذا هو السرديل ديالي اللي شاركت معاكم، اللي قليت وما قليتوش بزاف بالزيت بزاف، غير شوية حيت انا ما كنقليش، ما عمرني قليت. اليوم تشهيته بحال هكا وشاركته معاكم، وبصحتكم وراحتكم. اكله شهية.